السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. مع دخول الشتاء والبرد كما راكم تشوفوا نزلات البرد راهي يعني بكثرة وقوية، خصوصا يعني السعال اللي راه داير حالة. إن شاء الله ربي يشفي كل مريض مع هذا يعني الوقت الصعيب اللي هو وقت الإصابة بالإنفلونزا. طريقة تحضير هذه الوصفة سهلة جدا، نحتاج فيها ملعقة عسل طبيعي. هنا نقدر نستغناو عليها، لكن بالنسبة للأطفال لازم انه نديرو لهم ملعقة عسل، لانه ما راحش يعني يشربوا لنا الخليط لو ما ضفنالوش حاجة حلوة. عندي ملعقة عسل وملعقة زيت زيتون يكون بكر أصلي. كما راكم تشوفوا مكونات يعني رائعة جدا، كل مكون عنده خصائص، كل مكون عنده فعالية في علاج التهابات الصدر. راح نتحدث لكم عليها إن شاء الله في فيديو آخر بكل التفاصيل. نعطيكم يعني فوائد الليمون، فوائد العسل، وأيضا فوائد زيت الزيتون للصدر. أول حاجة كنت ضفت يعني الملعقة تاع العسل اللي كانت يعني موجودة في الفنجان، وعندي هنا ملعقة ليمون أو عصير ليمون. راح ندير لكم مكونات يعني قليلة تاع نهار فقط، ثم تقدروا يعني تضاعفوا الكمية باش تشربوها لمدة 3 أيام أو 4 أيام. هنا بعد ما ضفت العسل راح نضيف ملعقة ليمون، وبلا ما ننسى ملعقة زيت زيتون. حاولوا انكم تضيفوا زيت زيتون يكون اصلي ويكون بكر ويكون عنده يعني نتيجة رائعة للوصفة. هنا بعد ما نضيف زيت الزيتون راح نخلط المكونات جيدا. سر نجاح اي خلطة طبيعية انكم تدمجوا المكونات جيدا. كما راكم تشوفوا هنايا راح نخلط المكونات تاعي مليح، لازم نخلطوهم مليح مليح باش نتحصلوا على افضل خليط يساعدنا في انه نتخلصوا من السعال الحاد، خصوصا في الليل. بزاف فينا يعانيوا من السعلة يعني في الليل. بهذه الطريقة راح يعني تتحصلوا على نتيجة رائعة. انا كنت حضرت هذا الخليط لابني لانه مصاب يعني بالانفلونزا، يعني راه بالريح، وضفت له يعني هذه الخلطة. اكيد اكيد لقى عليها واشربها لي، يعني لانه المذاق تاعها يعني ما شاء الله. كاين بزاف اللي ما يحبوش يشربوا هذو الخلطات، لكن هذه الخلطة يعني المذاق تاعها رائع. خلطوها مليح وشربوها صباحا ومساء يعني عند النوم، راح تتحصلوا على نتيجة رائعة. اكيد إذا عجبكم الفيديو وجربتوها ولقيتوا ليها، ما تنسونيش باللايك وايضا الاشتراك في القناة والبارطاج مع الناس اللي تحبوهم باش تعم الفايدة. إنها صدقة جارية ليا وليكم إن شاء الله. تحياتي ليكم، نشكركم بزاف بزاف على دعمكم ووقفتكم معايا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.